بسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد أمين. كريا ليسون يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب بارك أمين. المجد للآب والابن والروح القدس الآن كل أوان إلى دهر الدهور أمين. اللهم اجعلنا مستحقين نقول بالشكر أبانا الذي في السماوات، يتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض، خبزنا كفافنا أعطينا اليوم، واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا مذنبين إلينا، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير، بالمسيح يسوع ربنا لك الملك والقوة والمجد إلى الأبد أمين. فلنشكر صانع الخيرات الرحوم الله أبا ربنا وإلهنا مخلصنا يسوع المسيح، لأنه سترنا وأعاننا وحفظنا وقبلنا إليه وأشفق علينا وعضدنا وأتى بنا لهذه الساعة. هو أيضا فلنسأله أن يحفظنا في هذا اليوم المقدس كل أيام حياتنا بكل سلام. الضابط الكل الرب إلهنا، أيها السيد الرب الإله ضابط الكل أبو ربنا وإلهنا مخلصنا يسوع المسيح، نشكرك على كل حال من أجل كل حال وفي كل حال، لأنك سترتنا وأعنتنا وحفظتنا وقبلتنا إليك وأشفقت علينا وعضدتنا وأتيت بنا لهذه الساعة. من أجل هذا نسأل ونطلب من صلاحك يا محب البشر، امنحنا نكمل هذا اليوم المقدس كل أيام حياتنا بكل سلام مع خوفك، كل حسد، كل تجربة، كل فعل الشيطان، مؤامرات الناس الأشرار وقيام الأعداء الخافئين والظاهرين، انزعها عنا وعن سائر شعبك وعن موضعك المقدس هذا. أما الصالحات والنافعات ارزقنا إياه، لأنك أنت الذي أعطيتنا السلطان أن ندوس الحياة والعقارب وكل قوات العدو، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير، بالنعمة والرأفات ومحبة البشر اللواتي لابنك الوحيد ربنا وإلهنا مخلصنا يسوع المسيح، هذا الذي من قبله المجد والكرامة والعدة والسجود تليق بك معه مع الروح القدس المحي المساوي لك الآن كل أوان ظهر الظهور أمين. ارحمني يا الله كعظيم رحمتك، مثل كثرة رأفاتك تمحو اسمي، تغسلني كثيرا من اسمي، من خطيتي طهرني، لأني عارف باسمي وخطيتي أمامي في كل حين. لك وحدك أخطأت والشر قدامك صنعت، كي تتبرر في أقوالك وتغلب إذا حكمت، لأني هأنذا بالأثم حبل بي، في الخطايا ولدتني أم، لأنك هكذا قد أحببت الحق إذ أوضحت لي غوامة حكمتك ومستوراتها. تنضح علي بزوفاك فأطهر، تغسلني فأبيض أكثر من التلج، تسمعني سرورا وفرحا فتبتهج عظامي المنسحقة. اصرف وجهك عن خطاياي وامحو كل أسامي، قلبا نقيا اخلق فيا يا الله، وروحا مستقيما جدد في أحشائي. لا تطرحني من قدام وجهك، وروحك القدوس لا تنزع مني، امنحني بهجة خلاصك وبروح رئاسي عضدني، وعلم الأسمى طرقك والمنافقون إليك يرجعون. نجيني من الدماء يا الله إلى خلاصي، فيبتهج لساني بعد لك. يا رب افتح شفتاي فيخبر فمي بتسبيحك، لأنك لو أثرت الذبيحة لكنت الآن أعطي، ولكنك لا تسرب المحرقات، فالذبيحة لله روح منسحق، القلب المنكسر متواضع لا يرزل الله. أنعم يا رب مسرتك على صهيون، ولتبنى أسوار أورشليم، حينئذ تسرب ذبائح العدل قربانا ومحرقات، حينئذ يقربون على مذابحك العجول. الليلويا. شو اثنين أن تسبحة صلاة النوم نقدمها المسيح ملكنا وإلهنا، نرجو أن يغفر خطايا المزامير معلمنا داود النبي، بركاته على جميعنا أمين. من الأعماق صرخت إليك يا رب، يا رب استمع صوتي، لتكن أذناك مصغيتين إلى صوت تضرعي، إن كنت للأثام راصدا يا رب، يا رب من يثبت، لأن من عندك المغفرة، من أجل اسمك صبرت لك يا رب، صبرت نفسي لناموسك، انتظرت نفسي الرب من محرس الصبح إلى الليل، من محرس الصبح فلينتظر إسرائيل الرب، لأن الرحمة من عند الرب، عظيما هو خلاصه، وهو يبتدي إسرائيل من كل أثامه. هللويا. يا رب لم يرتفع قلبي ولم تستعلي عيناي، ولم أسلك في العظائم ولا في العجائب التي هي أعلى مني، فإن كنت لم أتضع لكن رفعت صوتي مثل الفطيم من اللبن على أمي، كذلك المجازى على نفسي، فليتكل إسرائيل على الرب من الآن وإلى الأبد. هللويا. اذكر يا رب داود وكل دعته، كيف أقسم للرب ونظر لأهل يعقوب أني لا أدخل إلى مسكن بيتي، ولا أصعد على سرير فراشي، ولا أعطي لعيني نوما ولا لنعاسا لأكفاني، ولا لصدغي راحة إلى أن أجد موضعا للرب ومسكنا لإله يعقوب.
ها قد سمعنا به في أفرات وجدناه في موضع الغار، فلندخل إلى مساكنه ونسجد في الموضع الذي فيه استقرت قدماه. قم يا رب إلى راحتك أنت والتابوت موضع قدسك، كهنتك يلبسون البر وأبرارك يبتهجون. من أجل داود عبدك لا ترد وجهك عن مسيحك، حلف الرب لداود حقا ولا يخلف. لأجعل من ثمر بطنك على كرسيك إن حفظ بنوك عهدي والشهادات التي أعلمهم إياها، فبنوهم أيضا يجلسون إلى الأبد على كرسيك، لأن الرب اختار صهيون ورضياها مسكنا له. هذا هو موضع راحتي إلى أبد الأبد، ها هنا أسكن لأني أردت، للصيدها أبارك بركة، لمساكنها أشبع خبزا، لكهنتها ألبس الخلاص وأبرارها يبتهجون ابتهاجا. هناك أقيم قرنا لداود، هيأت سراجا لمسيحي، لأعدائه ألبس الخزي وعليه تزدهر قداستي. هللويا. هو ده ما أحسن وما أحلى، أن يسكن الأخوة معا كالطيب الكائن على الرأس الذي ينزل على اللحية، لحية هارون النازل على جيب قميصه، ومثل ندى حرمون المنحدر على جبل صهيون، لأن هناك أمر الرب بالبركة والحياة إلى الأبد. هللويا. هبارك الرب يا عبيد الرب القائمين في بيت الرب في ديار إلهنا في الليالي، ارفعوا أيديكم إلى القدس وباركوا الرب. يبارككم الرب من صهيون الذي خلق السماء والأرض. هللويا. على أنهار بابل هناك جلسنا، بكينا عندما تذكرنا صهيون، على الصبصاب في وسطها علقنا قيثاراتنا، لأن هناك سألنا الذين سبون أقوال التسبيح، والذين استاقون إلى هنا قالوا سبحوا لنا تسبحة من تسابيح صهيون. كيف نسبح تسبحة الرب في أرض غريبة؟ إن نسيتك يا أورشليم أنسى يميني، ويلتصق لساني بحنك إن لم أذكرك، إن لم أفضل أورشليم على أعظم فرحي. أذكر يا ربني أدوم في يوم أورشليم، القائلين انقضوا انقضوا حتى الأساس منها. يا بنت بابل الشقية طوبى لمن يجازيك مجازاتك التي جازيتين، طوبى لمن يمسك أولادك ويدفنهم عند الصخرات. هللويا. أعترف لك يا رب من كل قلبي لأنك استمعت كل كلمات فمي، أمام الملائكة أرتل لك وأسجد قدام هيكلك المقدس، وأعترف لإسمك على رحمتك وحقك، لأنك قد عظمت اسمك القدوس على الكل. اليوم الذي أدعوك فيه أجبني بسرعة، تكثر التطلع على نفسي بقوة. فليعترف لك يا رب كل ملوك الأرض لأنهم سمعوا سائر كلمات فمك، وليسبحوا في طرق الرب لأن مجد الرب عظيم، لأن الرب عالي ويعاين المتواضعات، والكائنات يعرفها من بعد. إن سلكت في وسط الشدة فإنك تحييني، على ركز الأعداء مددت يدك وخلصتني يمينك. الرب يجازي عني، يا رب رحمتك دائمة إلى الأبد، أعمال يديك يا رب لا تتركها. هللويا. يا رب إليك صرخت فاستمع لي، أنصت إلى صوت تضرعي إذا ما صرخت إليك، لتستقم صلاتك البخور قدامك، وليكن رفع يدي كذبيحة مسائية. ضع يا رب حافظا لفمي وبابا حصينا لشفتاي، ولا تمل قلبي إلى كلام الشر فيتعلل بعلل في الخطايا مع أناس فاعل الاسم، ولا أتفق مع مختاريهم. فليؤدبني الصديق برحمة ويوبخني، أما زيت الخاطئ فلا يدهن رأسي، لأن صلاتي أيضا في مسرتهم. ابتلع أقوياهم عند الصخرة، يسمعون كلمات اللينة، لأنها استلدت مثل شحم الأرض انشقوا على الأرض، تبددت عظامهم عند الجحيم. لأن عيننا إليك يا رب، يا رب عليك توكلت، فلا تقتل نفسي، احفظني من الفخ الذي قد نصبه لي، ومن شكوك فاعل الاسم، يسقط الخطى في شبكتهم، وأكون أنا وحدي حتى يجوز الاسم. هللويا. بصوتي إلى الرب صرخت، بصوتي إلى الرب تضرعت، أسكب أمام توسلي، أبث لديه ضيقي عند فناء روحي مني. وأنت علمت سبلي في الطريق الذي أسلك، أخفلي فخا تأملت عن اليمين وأبصرت، فلم يكن من يعرفني، ضاع المهرب مني وليس من يسأل عن نفسي. فصرخت إليك يا رب وقلت
أنت هو رجائي وحظي في أرض الأحياء. انصت إلى طلبتي فإني قد تزللت جدا، نجيني من الذين يضطهدونني لأنهم قد اعتزوا أكثر مني. أخرج من الحبس نفسي كي أشكر اسمك يا رب، إياي ينتظر الصديقون حتى تجازيني. هللويا. سبح يا نفس الرب وسبح الرب في حياتي وأرتل إلهي ما دمت موجودا. لا تتكلوا على الرؤساء ولا على بني البشر الذين ليس عندهم خلاص، تخرج روحهم فيعودون إلى ترابهم. في ذلك اليوم تهلك كافة أفكارهم. طوبى لمن إله يعقوب معينه واتكال على الرب إلهه الذي صنع السماء والأرض والبحر وكل ما فيها، الحافظ العدل إلى الدهر، الصانع الحكم للمظلومين، المعطي الطعام للجياع. الرب يحل المربوطين، الرب يقيم الساقطين، الرب يحكم العميان، الرب يحب الصديقين، الرب يحفظ الغرباء ويعضد اليتيم والأرملة ويبيد طرق الخطاة. الرب يملك إلى الدهر وإلهك يا صهيون من جيل إلى جيل. هللويا. سبحوا الرب فإن المزمور جيد ولإلهنا يلذ التسبيح. الرب يبني أورشليم، الرب يجمع متفرقي إسرائيل، الرب يشفي منكسر القلوب ويجبر جميع كسرهم. المحصي كثرة الكواكب ولكافتها يعطي أسماء. عظيم هو الرب وعظيمة هي قوته ولا إحصاء لفهمه. الرب يرفع الودعاء ويزل الخطاء إلى الأرض. ابتدئوا للرب بالاعتراف، رتلوا لإلهنا بالقيثارة. الذي يجلل السماء بالغمام، الذي يهيئ للأرض المطر، الذي ينبت العشب على الجبال والخضرة لخدمة البشر، ويعطي البهائم طعامها ولفراخ الغربان التي تدعوه. لا يؤثر قوة الفرس ولا يصر بساقي الرجل، بل يصر الرب بخائفيه وبالراجين رحمته. هللويا. سبح الرب يا أورشليم، سبح إلهك يا صهيون، لأنه قد قوى مغاليق أبوابك وبارك بنيك فيك، الذي جعل تخومك في سلام ويملأك من شحم الحنطة، الذي يرسل كلمته إلى الأرض فيسرع قول عاجلا جدا، المعطي الثلج كالصوف، المزر الضباب كالرماد، ويلقي الجليد مثل الفتات قدام وجه برده من يقوم. يرسل كلمته فتذيبه، تهب ريح فتسيل المياه. المخبر كلمته ليعقوب وفرائده وأحكامه لإسرائيل، لم يصنع هكذا بكل الأمم وأحكامه لم يوضحها لهم. هللويا. بقصات يسمون قدوس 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 فاسم بشرط الإنجيل لمعلمنا ماريلو البشي بركاته على جمعنا أمين. وإذا إنسان كان بورشليم اسمه سمعان، وهذا الإنسان كان برا تقيا متوقعا تعزية إسرائيل، والروح القدس كان عليه، وكان قد أعلم بوحي من الروح القدس أنه لا يرى الموت قبل أن يعين مسيح الرب، فأقبل بالروح الهيكل. ولما دخل بالطفل يسوع بوال يصنعنه كما يجب في الناموس، حمله سمعان على ذراعه وبارك الله قائلا: الآن يا سيدي تطلق عبدك بالسلام حسب قولك، لأن عيني قد أبصرت خلاصك الذي أعددته قدام جميع الشعوب، نورا تجلى للأمم ومجدا لشعبك إسرائيل. والمجد لله دائما. تانو واشتامك بخريستوس نام بكيوت أغاثوس نام بيبن الماء اثواب جاكين يكسو تيمون نينام آمان. هو ذا أنا عتيد أن أقف أمام الديان العادل، مرعوبا ومرتعبا من كثرة ذنوبي، لأن العمر المنقضى في الملاهي يستوجب الدينونة. لكن توبي يا نفسي ما دمت في الأرض ساكنة، لأن التراب في القبر لا يسبح، وليس في الموتى من يذكر، ولا في الجحيم من يشكر. بل انهضي من رقاد الكسل وتضرعي إلى المخلص بالتوبة قائلة: اللهم ارحمني وخلصني. بوكسا باتريك أيوك أجيب نماتي. لو كان العمر ثابتا وهذا العالم مؤبدا، لكانت لك يا نفسي حجة واضحة، لكن إذا انكشفت أفعالك الرديئة وشرورك القبيحة أمام الديان العادل، فأي جواب تجيبي وأنت على سرير الخطايا منطرحة وفي إخضاع الجسد متهاونة؟ أيها المسيح إلهنا، لكرسي حكمك المرهوب أبزع، ولمجلس دينونتك أخشع، ولنور شعاع لاهوتك أجزع. أنا الشقي المتدنس الراقد على فراشي،
المتهاون في حياتي، ولكني أتخذ سورة العشار قارعا صدري قائلا: اللهم اغفر لي فإني خاطي. كينين كاين كيستوس يونستوني ونن آمين. أيتها العبرة طهرس بلي ظلك السريع المعون على عبدك، وبعدي أمواج الأفكار الرديئة عني، وانهدي نفسي المريضة للصلاة والسهر لأنها استغرقت في سبات عميق. فإنك أم قادرة رحيمة معينة، والدتي ينبوع الحياة، ملكي وإلهي يسوع المسيح رجائي. تفضل يا رب أن تحفظنا في هذه الليلة بغير خطيئة. مبارك أنت أيها الرب إله أبائنا ومتزايد بركة، واسمك القدوس مملوء مجدا إلى الأبد أمين. فلتكن رحمتك علينا يا رب كمثل اتكلنا عليك، لأن نعيم الكل تترجاك، لأنك أنت الذي تعطيهم طعامهم في حين. اسمعنا يا الله مخلصنا، يا رجاء أقطار الأرض كلها، وأنت يا رب تحفظنا وتنجينا من هذا الجيل وإلى الأبد أمين. مبارك أنت يا رب علمني عدلك، مبارك أنت يا رب فهمني حقوقك، مبارك أنت يا رب أنا اللي برك. يا رب رحمتك دايما إلى الأبد، أعمال يديك يا رب لا ترفضها، لأنك صرت لي ملجأ من جيل إلى جيل. أنا طلبت إلى الرب وقلت ارحمني وخلص نفسي، فإني أخطيت إليك يا رب، التجأت إليك فخلصني وعلمني أن أصنع مشيئتك، لأنك أنت هو إلهي وعندك ينبوع الحياة، وبنورك يا رب نعاين النور. فلتأتي رحمتك للذين يعرفونك، وبرك للمستقيم القلوب. لك تجب البركة، لك يحق التسبيح، لك ينبغي التمجيد، أيها الآب والابن والروح القدس، الكائن منذ البدء والآن وإلى الأبد أمين. جيد والاعتراف للرب والترتيل لاسمك أيها العلي، أن يخبر برحمتك في الغدوات وحقك في كل ليلة. اللهم اسمعنا ترأف علينا وارحمنا، كريه الليسون كريه الليسون يا رب وارحم، كريه الليسون كريه الليسون ارحمنا يا الله، كريه الليسون كريه الليسون اسمعنا وارحمنا، كريه الليسون كريه الليسون يا رب وارحم، كريه الليسون كريه الليسون ارحمنا يا الله، كريه الليسون كريه الليسون اسمعنا وارحمنا، كريه الليسون كريه الليسون يا رب وارحم، كريه الليسون كريه الليسون ارحمنا يا الله، كريه الليسون كريه الليسون اسمعنا وارحمنا، كريه الليسون كريه الليسون يا رب وارحم، كريه الليسون كريه الليسون ارحمنا يا الله، كريه الليسون كريه الليسون اسمعنا وارحمنا، كريه الليسون كريه الليسون كريه الليسون كريه الليسون كريه الليسون. قدوس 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 رب الصباؤوت، السماء والأرض مملوءتان من مجدك وكرامتك. ارحمنا يا الله الآب ضابط الكل، أيها الثالوث القدوس ارحمنا، أيها الرب إله القوات كن معنا، لأنه ليس لنا معين في شدائدنا وضيقاتنا سواك. حل واغفر واصبح لنا يا الله عن سيئاتنا التي صنعناها بإرادتنا والتي صنعناها بغير إرادتنا، التي فعلناها بمعرفة والتي فعلناها بغير معرفة، الخفية والظاهرة. يا رب اغفرها لنا من أجل اسمك القدوس الذي دعي علينا كرحمتك يا رب وليس كخطيان. جعلنا مستحقين نقول بالشكر: أبانا الذي في السماوات، يتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا كفافنا أعطينا اليوم، واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا، لا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير، بالمسيح يسوع ربنا أن لك الملك والقوة والمجد إلى الأبد أمين. يا رب جميع ما أخطأنا به إليك في هذا اليوم، إن كان بالفعل أو بالقول أو بالفكر أو بجميع الحواس، فاصفح واغفر لنا من أجل اسمك القدوس كصالح ومحب البشر، وانعم علينا اللهم بليلة سالمة وبهذا النوم طاهرة من كل قلق. ارسل لنا ملاك السلام ليحرسنا من كل شر، من كل ضربة، من كل تجربة العدو، بالنعمة والرأفات ومحبة البشر اللواتي لابنك الوحيد ربنا وإلهنا مخلصنا يسوع المسيح، هذا الذي من قبله يليق بك معه المجد والإكرام والعزة مع الروح القدس المحي المساوي لك، الآن وكل أوان وإلى ظهر الدهور أمين. ارحمنا يا الله ثم ارحمنا، يا من في كل وقت كل ساعة في السماء وعلى الأرض مسجود له ممجد، المسيح إلهنا الصالح الطويل الروح الكثير الرحمة الجزيل التحنن، الذي يحب الصديقين ويرحم الخطاة الذين أولهم أنا، الذي لا يشاء موت الخاطئ مثلما يرجع واحيا، أدعى الكل للخلاص لأجل الموعد بالخيرات المنتظرة. يا رب اقبل منا في هذه الساعة كل ساعة الباطنة، سهل حياتنا، ارشدنا للعمل بوصاياك، قدس أرواحنا، طهر أجسامنا، قوم أفكارنا، نقي نياتنا، اشفي أمراضنا،
واغفر خطايانا، نجينا من كل حزن رديد، ووجع قلب، احطنا بملائكتك القديسين كي نكون بمعسكرهم محفوظين ومرشدين، لنصل إلى اتحاد الإيمان وإلى معرفة مجدك غير المحسوس وغير المحدود، فإنك مبارك إلى الأبد أمين. وجعلنا مستحقين نقول بالشكر: أبانا الذي في السماوات، يتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض، خبزنا كفافنا أعطينا اليوم، واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا مذنبين إلينا، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير، بالمسيح يسوع ربنا، لك الملك والقوة والمجد لأبد أمين.